بترجاك لا تساويها هلا، بعدين بتظلمني. أنا طول عمري بتمنى إني استشهد على الجبهة. مين انت ولك؟ إيه بعد هالسلاح عني، أنت مريض ولا شو مشكلتك؟ لو ما كنت مريض شو رح كون عم ساوي بالمشفى هلا؟ إن شاء الله السلاح فاضي. ايه فاضي. شو شايفني اجدب لاحمل سلاح فاضي؟ اصحك تفوت على غرفتي بدون اذني ولا بقوصك، عم تفهم؟